ربنا ارحم بلادا مسها الضر ولا تقوى على شيء إلا برحمتك، وأكفا لا تملك سوى الدعاء أمام أبواب قوتك. اللهم نسألك رحمة بأطفالنا وشيوخنا وبلادنا، بأن ترفع عنا بلاء طال بيوتك وعبادك، بلاء عجز عنه أهل الأرض ولن يقوى عليه سوى رب السماء. اللهم إنا لا نسألك بأعمالنا، بل نسألك برحمتك، ونسألك بحزن بيتك الحرام الذي اشتاق للطائفين العابدين. اللهم إن هذا ليس إلا جندا من جنودك، بأمرك نزل وبأمرك يزول. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ دايرين مزيان؟ الحمد لله، ملتزمين. الله يجعل ربي ينجينا وينجيكم، الله يكون معنا. الا كنتم من المتتبعين في القناه دعموني بالاشتراك، ولا كنتوا اول مره كتدخلوا ما تنساونيش بلايك. كي كتشوفوا في الفيديو او غير جوج مكونات حب رشاد. كتعرفوا الاهميه ديال حب رشاد والمفعول ديال حب رشاد. حب رشاد كنديروه للنافسات، كنديروه للعيالات اللي ما كيولدوش، كنديروه بزاف الحالات، وعنده تبارك الله مفعول، عنده مفعول قوي. اليوم انا جيت ما كنهضرش على العيالات وما كنهضرش على شيء، انا جيت اليوم كنهضر على السعال الحاد، على الكحه اللي كتكون ناشفه. انا ديما كندير هذا الحرف، كيقولوا له الحرف ولا حب رشاد، كل واحد وكيفاش كيقول له. هانتوما احمر، شتي كي داير؟ احمر، شتي كنشدو انايا، كندير له، كنقيه، كنمسحو من الغبره، ايوا كنخليه فيما تكون عندي شي حاله ديال الكحه في الدار ولا شي حاجه، كندير ديك المعلقه ديال الحرف في رايبي. الا جيتي هذا، الا شتي هاد الوصفه تقولي راه ما كاين حتى شي حاجه وراه ما عندهاش مفعول وما عندهاش، ولكن الانسان ما غيجربها غير يحملي عليها. المهم كما قلت لكم، معلقه صغيره في رايبي، كنديروه بحال دابا الانسان غياكلو بالليل، يديروا مع جويه ديك العصير ولا شي حاجه مع داك جوج سوايع ولا هذا حتى كيفزق داك حب رشاد، عاد كناكلو. نوريكم الطريقه كيفاش. معلقه، غنزيد كاع الا بغيتو حتى نص معلقه، ها انت نزيدها، ما تخافوا كاع منها. هانت اش كيولي. ولكن علاش حنايا قلنا رايبي حيت جاري، ماشي بحال دانون، لان دانون الا يشربنا دانون كتبقى تغزيه بين سنانك. هاد الحبات ديال حب رشاد كيبقاو يتغزوا لك بين سنانك، ما يبغيوه لكمش الدراري ولا شي حاجه. داكشي علاش رايبي جاري دغيا تيهود، ماشي كيصاوب. ها شتيها، ما فيه حتى شي طيبه والله الا لا غزال كيجي لا غزال في طيبته ولا كلشي. وتبارك الله داوموه 3 المرات ولا 4، على الاقل غير 3 ايام كل ليله ان شاء الله، وما يكون غير خير. تبارك الله. ها شوف هاك، ايوا هادشي اللي كاين. المهم راه كتعرفوا هاد حب الرشاد سخون وداكشي، يسخن الصدر وكيسخن. هادي احسن من السيرويات. وكثر هي دابا الدراري بسلامتهم كيلعبوا كيعرقوا وكيسخنوا، كيبقاو غير كيكحوا، ديروا لهم هادو. مع الدراري كيبغيو رايبي وداكشي يبغيو يشربوه لكم، ما تقولوا لهم كاع نتوما لا حب رشاد ولا والو، حبات ديال الشكلاط وصافي، باش الدراري كيبغيو ما كيبغيوش يصاوب. انا مجرباه. ايوا نطلبوا من الله الشفاء للجميع، الله يعاونوا. يعني شكرا على الدعم وشكرا على المشاركه، والله ينجينا ونجيكم من هاد الكارثه، والله يجعل ربي يحد الباس.